اللهم ادخلنا في الجنة الفردوس يوم القيامة بغير حساب ولا عذاب. اللهم ادخلنا في جنة الفردوس يوم القيامة بغير حساب ولا عذاب برحمتك وفضلك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس. اللهم هواننا على الناس. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تجعلنا من الخاسرين. اللهم لا تجعلنا من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. اللهم هب لنا من لدنك رحمة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا الصيام والقيام. ربنا تقبل منا الصيام والقيام. ربنا تقبل منا الصيام والقيام وتقبل منا سائر الأعمال وتقبل منا صالح الأعمال. ربنا تقبل منا تلاوتنا القرآن. ربنا تقبل منا سجودنا وركوعنا في هذه الليلة المباركة. اللهم اجعلنا من الذين يقومون ويصومون إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا من الذين يقومون ويصومون احتسابا وإيمانا. فاغفر لهم ذنبهم. اللهم اغفر ذنوبنا وخطيئاتنا عمدا أو نسيانا. ربنا